Yeah.
الذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مواليد السماوات والأرض. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. لفضيله الدكتور محمد راتب النابلسي.
اقرأ وربك الأكرم.